اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. یا اللہ یا اللہ یا اللہ ہمیں ہدایت دے دے. یا اللہ ہم ہدایت کے محتاج ہیں. یا اللہ ہمارا پہلا سوال تو اس سے یہ ہمیں ہدایت دے دے. یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا دے. یا اللہ ہمیں صدیقین و صلحاء میں شامل فرما دے. ہمیں صدیقین و صلحاء کی جماعت صحبت پیروی محبت عطا کر. یا اللہ ہمیں نیک لوگوں کی صحبت عطا کر. ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ جینے کی نیک لوگوں کے ساتھ مرنے کی سعادت عطا فرما. یا اللہ ہمیں موت کی سختی سے بچانا. یا اللہ ہمیں مرتے ہوئے کلمہ عطا کرنا. یا اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر خاتمہ بالایمان فرمانا. یا اللہ سکرات و غمرات موت سے بچانا. یا اللہ